انا طارق مرزوخي، ديريكتور كوميرسيال تاع حماد عبيد، لا فاموز شين دو ماغازان بريت ا بورتي اوم فام اي انفون في تونس. سنا ا بارتير من العام الاول اون كومونس اون نوفيل اكسبيريونس افيك ان شانجمون تاع فوندامونتال في ليماج دو مارك. دونك ليماج دو مارك تاع حماد عبيد قبل سي برودوي تو الموند تاع نقولوا احنا اكثر ديستيني والتوانسه الكل يشوفوه اكثر الزوالي بوتيتر با بري دونك موفيز كاليتي، الور كو صافي كيلكو زاني يمكن اكثر شويه عام باللي بدلنا نوفيل بوليتيك، مي بار كونتر اللي تبدل هو صافي 3 سنين 4 سنين قاعدين نخدموا سور ان غرو شونتي داير اون توت ان بيرو دو ستيل اللي هو قاعد يخدم في لو برودوي حماد عبيد اللي ولا سيغلي ابارتير من 2011 اش ا. دونك تو لي برودوي ils vont être plus à la mode ou ça c'est une chose que برشا توانسه ils l'ont remarqué ou surtout اللي ماهمش كليونات ولا كليونات دونك حاجه اللي فرحت برشا عباد اللي هما يستناو ولا يظنوا في حماد عبيد اللي هو بتتر نتاع عام 90 ولا عام لي زاني 90 اللي هو ان بو ديكالي بارابور او مارك ولا بارابور على توندونس الور كو سا في من 2010 من عام الاول surtout السنة on commence à bâtir une nouvelle image بازي على متطلبات الكليون على شنو يحب الكليون سورتو برودوي على باج على مود اوسي توندونس كيما يحبوا الكليون مي ديما يحب يقعد في نقولوا احنا في قد مصروف وقد مكتوب. كيفاش المعادله هذه صعيبه داير برشا كليونات يقولوا اش بكم غليتوا في الاسواق بون اون ريست توجور لي موان شير افيك دي بري امباتابل سور لو مارشي. يعني عمرك ما تلقى نعطي اكزامبل بار ازار اون شوميز بوغ ام ماكسيموم 35 دينار تكون بيان فيتي افيك دو بو تيسيو اكسيتيرا. توا ولينا اون برودوي نو بروبر كوليكسيون، عندنا ان بيرو دو ستيل كي في لي كوليكسيون باش يكونوا سور لي نورم كيما اغلب الماركات اللي موجودين. من بتاتر اون فو سو كومباري للي خير يمكن اون فو با سو كومباري جوست الماركات التونسيه خاطر الماركات التونسيه عندهم يمكن اكثر سافوار فير او نيفو اندستريال مي اقل سافوار فير منا احنا او نيفو كوميرسيال. دونك هذاك علاش يمكن حماد عبيد اللي لو ليدر اون تيرم دو نوتوريتي في المارشي التونسي فماش صغير ولا كبير نقولوا حتى يطبي على حصير ما يعرفوش. دونك توت لا بوبولاسيون لو كوني نو نوفو ماغازان اللي هما امبلونتي بار اكزومبل في النصر في سكره بيانتو ان شاء الله لي ماغازان في طريق المرسى في العوين اون فو كو يدخل لحماد عبيد فريمون يلقى سون بونور معناها يعني في بوقت ما يخو قطعتين يخو ثلاث يخو أربعة avec le même budget. Et ça c'est un pari qu'on s'est mis, c'est un objectif qu'on s'est fixé. Inch'Allah à partir de l'année prochaine on va encore sélectionner de bons fournisseurs tuens ça on a confiance في المعاملنا في تونس. Inch'Allah vous allez bientôt découvrir Hamad Abid ou plutôt HA sur une nouvelle un nouveau visage. Déjà on va lancer une campagne d'hiver bientôt elle va durer du 15 décembre jusqu'à une campagne d'affichage où on va faire découvrir le nouveau visage de Hamad Abid avec des produits qui suivent la tendance qui est à l'affût de la mode qui sont de belle qualité ils aident à la soin نقعد نقول ونقول للناس الكل c'est des prix راهو ديما on est les moins chers مش par rapport aux marques mais par rapport aux marques locales اللي هما معروفين. Donc مرحبا بكم dans les magasins HA. Vous serez pas déçus, tous les produits vont vous plaire inchallah. Ou la SWM kif kif, inchallah l'am jay kounou dima la SWM en baisse ou la qualité en hausse. Merci.